ها عباد الله مضاربين في الباتيسريات باغيين يشريو الحلوى ديال راس العام. خصكم تحمدوا الله عز وجل وتبوسوا يديكم هكا هكا وتقول اللهم لك الحمد الذي عافانا مما ابتلى به كثيرا من الناس وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا. واش اخباركم بلي عباد الله مضاربة في الاسواق الممتازة، مرجان، كارفور وما جاورهم؟ عباد الله مضاربة على الشجرة ديال ال sapin ديال نويل. هادو مسلمين الشريف. اي كي قالوا خوتنا في مراكش، اي يا المعلم، هادو مسلمين نعمس ومضاربين على الشجرة ديال ال sapin. انا عارف بلي واحد الطرف كبير هنا ما عارفش هذيك الشجرة ديالاش ولا فين كتنوض ولا لايقة واش كداوي والو. الشجرة يعتقد بعض الناس ان هذاك اللي كيقولوا ليه Père Noël، ذاك البابا نويل الى اخره، اللي هو اصلا خرافه من الخرافات واسطوره من الاساطير، لا علاقة له اصلا بالكنيسة لا الكاثوليكية ولا المارونيه ولا 11 طائفة من طوائف النصارى، ما عندوش بهم علاقة، انما اخترعت تلك الاسطورة اصلا لضرب الكنيسة في عقرها. يا الله باش نجيك انا سيدي من الاخر، انما هي عادة وثنية، ما عندناش الوقت باش نجلسوا نفصلوا في هادشي. شريف، والمسلمين مضاربين شكون يشري دوك les guirlandes، دوك الكويرات الحمراء الصفراء هكذا باش يعلقوها باش يقولوا joyeux Noël. عرفتي شنو هي joyeux Noël؟ يعني كتقول لهم هنيئا لكم ومبروك عليكم، كيف نقولوا حنا بالمغربيه مبروك عليكم الزيادة ديال ذاك اللي كنقولوا انه راه ولد الله، تعالى الله عما ينسبون اليه علوا كبيرا. هذه هي joyeux Noël باش تفهمها شنو هي. وضحات، نتمنى تكون وضحت المسالة مزيان. طيب الله المستعان. هادشي طاري عندك ولا ما فهمتيش الناس شنو عباد الله كتقول لك وشنو فيها؟ حنا غير تنحتفلوا. لا الشريف، راه ما تشوفش قضية ديال كتحتفل، باش تتحتفل؟ شنو هي المناسبة اللي كتحتفل بها انت؟ احتفلتي بولدك حيت نجح، الله يتقبل. احتفلتي بولدك حيت غيتزوج، الله يتقبل. احتفلتي بواك رجع من الحج، مزيان، الله يتقبل. كتحتفل مع ناس وكتهنئهم أنهم يحتفلون بما يعتقدون أنه يوم مولد رجل قيل عنه أنه ابن الله، وأنت تقرأ في الفجر والوتر وبعد ركعتين المغرب تقرأ قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وحده في الجوج، يا إما ملي كتقرأ القرآن راك تتكذب، يا إما ملي كتقول لهم مبروك عليكم كذا راك تتكذب. وفي كلتا الحالتين الله يجيب الشفاء، حيت القلب مريض، القلب مريض. لا وهذوك الناس وسماحة الإسلام، ما نوريهش سماحة الإسلام وأضرب معتقدي.